نقول باللي يعني انتصار في بسكره في النيجر وتجيب نقطه، bon كاين اللي يقبلها، كاين اللي ما يقبلهاش، ربي يسهل. انا واللاعبين قبلناها. تشلف 3 نقاط اليوم، 3 نقاط. ولا كاين جون جاك ولا فوندام يجي ي remplacer يوسف بوزيدي مسكين وليد لوساندي، ما كان حتى مشكل. الطابة تاعي واجدة والعشيه راني في لوساندي ونبي نوصل لنا.